اللي سامحني، اللي حضروا الكل رؤساء بلديات. بلايص بعيدة. Exactement، فما بنزرت، فما c'est vrai. فيديو. Yes. احنا موجودين في اوتيل بير في سوسة على خاطر فما، خلينا نقول، séminaire على projet بلديتي و startup، اكيد محتضنته startup ارسلا. موجودين هنا برشا من المجتمع المدني وبرشا بلديات، بحكم هي plateforme تهتم اكثر هي بالبلديات. So فما زاد ممثلين على الوزاره، فما برشا عباد مهمين لهنا، واكيد فما مواطنين، فما des jeunes. Donc العباد الكل هنا جينا باش نحكيو على ال mutation technologique نتاع البلديات. Donc voilà، باش نحكي لكم الاجواء معايا. Voilà، just stay tuned. Oh my God. كيما كنتوا تشوفوا توا، فما panel de discussion على ال mutation technologique à travers برشا حاجات en fait قاعدين يصيروا بالحق في البلاد، ممكن مواطنين عاديين ما عندهمش فكرة عليهم. فما حاجات قاعدة تصير en fait في هال aspect نتاع ال mutation technologique. Donc لهنا les invités قاعدين يحكيو على les programmes اللي قاعدين يصيروا et cetera et cetera. Voilà. Hi. وعندنا encore الحمد لله. Donc le temps اللي هما قاعدين، oups، بايه ويزا، اللي هما قاعدين يحكيو، نعملوا احنا برا شوية في الاوتيل هكا ولا. C'est trop rare وين اوتيل يعجبني، من حق عجبني الاوتيل هذا، interesting. Okay. Donc simple mais eh ben فماش حاجة هكا bon. It rains again. Say hi. معي الغسان photography و stuff. Hello. Doucement. Update انه فما event اخر العشية تبع ارسلان، مش ارسلان، ارسلان هو c'est une culture، l'activité تعملت عندها قداش من شهر. Donc باش يجيو صغير اسمها اكتب، donc باش يجيو صغير باش ياخذوا les cadeaux نتاعهم، العباد اللي صغار اللي شاركت في اكتب وقصص اللي هما كتبوهم. حكاية طويلة، long story، but just yeah، حاولت نحطكم شوية في الإطار. Hello، تلانسيو العباد الكل، c'est bon، نسيتو بالفلوجات ولا ستوريات. قل لي سي عزيزي، شنو هكا انطباعك على الصباح؟ كيفاش كان في ال séminaire surtout؟ انا عجبني على الاخر، surtout les intervenants عجبوني. على الاخر. كلهم جايين في بلاصتهم، تحسهم كلهم تابعين l'IT وتابعين tout ce qui est local. Yes, say hi. اه، فيديو. Yes. معناتها مصالح البلدية ولا الجماعات المحليه. اللي سامحني، اللي حضروا كل رؤساء بلديات. ناس بعيدة. Exactement، فما بنزرت، فما من صفاقس، فما من باجة. بالحق les intervenants، العباد اللي حضرت كانوا يعني very selected بالحق، يعني it was حتى amazing. اللي يجيو من المجتمع المدني كانوا interactifs. Yes, exactement. Donc العباد الكل كانوا ياسر ياسر hyped و excited على الاخر على ال plateforme. We are so excited too. الله عليك يا بس قاعدين نحضروا في النفخات. انفخ مريم، زيد انفخ، زيد زيد زيد. Ready, go, go, ready, go, go. Ready, حتى زيد تو. Ready, ready, go, go. ليلى. You got to let it. عديت وقتها 5 سنين، 5 سنين نعمل في نسحر مع السحارة. ما ينجم حتى حد يكون في بسام. أي. 2,000 years later. You got to let it go. You got to let it go. You got to let توزيع الجوائز والشهادات. Got to let it go. بالكل. You got to let it go. شهر سنة. نفترش الحلفاء، نفترش الحلفاء، حريرها يسحرنا، حريرها يسحرنا، خشونة تأسرنا، خشونة تأسرنا، حلفاؤنا رداء. هاي نفوا بعضنا الناس الكل. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. تولي بلسم صوت بال. يا واحد، اثنين، ثلاثة، شنو نعمل؟ انت بالممكن. واحد، اثنين، ثلاثة. الاشراق. ساق وين؟ من بلاصة من المهدية. ما ترهنيش. Okay. من.